أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل إلى غسق الليل وقرآن الفجر أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى يبعثك وَسَأَلْتَ رَبُّكَ مَقَامًا محمودا. وقل رب جاء
وقل جاء حق وإذا مسه الشر كل فربكم أعلم بمن وأهدى سبيلا الله أكبر بسم الله سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين صدق الله وبلغنا رسول
ما شاء الله، سبحان الله.